السلام عليكم البنات. غندير معكم واحد الجوله في لوس بوليتشيس. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو. شوفوا هاد المناظر شحال غزاله هنا زوينه. نتمنى يعجبكم. نتمنى يعجبكم هذا المنظر. هانتوما البنات شوفوا هذا البحر. هذا اوطيل سميتو يارامار في لوس بوليتشيس. شوفوا الجبال، شيرينغيتو. هاد الريستورات اللي تيكونوا ديما وسط الرمله كيتسموا هنا تشيرينغيتوس. هنايا البنات هاد تشيرينغيتو غادي نوريكم شنو فيه. شوفوا على منظر كي قدام البحر، شيء جميل جدا. نتمنى يعجبكم. شوفوا هذا الباركو فيه الحوت. شوفوا واحد المنظر شحال جميل. شوفوا هنايا مأكولات كطيب. شوفوا البنات هنا هذا الباركو كيديروا هنايا كيشويو هنايا الحوت. شوفوا فين دايرين العود، وهنا مشعلين العافيه كيشويو هنا. الله على منظر شحال زوين مع الغروب. شوفوا البحر كيشويو هنا الحوت. الناس هنا كدير رياضه كتمشى. البحر شيء جميل. نتوما البنات جبتكم لهذا الباركي جاي حدا البحر. شوفوا هنا فين كيلعبوا الوليدات الصغار، فين كيلعبوا الوليدات. باركي كيلعبوا الوليدات هنايا. بارك كبير وزوين تيلعبوا فيه الوليدات.
قدام البحر. كنتمنى تستمتعوا معايا بهذه الجوله. هاد الورود الجميله اللي كنهديها لكم من قلبي. هذه ريستورون ديال الشينوا. شوفوا هاد المناظر شحال زوينه. وكنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، تكونوا استمتعتوا معايا شويه. عملوا لي لايك. الله يجزيكم بخير. والى فيديو اخر غنمشي شي بلاصه اخرى ونديكم معايا ان شاء الله. السلام عليكم، الى فيديو اخر.